من سقوط الخلافة إلى عصر السيسي، أمة في مفترق طرق. 1924 ميلادي، 2014 ميلادي. كيف تحولت الأمة الإسلامية من خلافة عظمى إلى دول متناحرة خلال 90 عاماً فقط؟ لماذا فشلت معظم محاولات النهضة في العالم العربي والإسلامي رغم التضحيات الجسيمة؟ كيف أثرت الحرب العالمية الثانية والحرب الباردة في رسم خريطة المنطقة؟ وما الذي جعل الربيع العربي يتحول من حلم بالديمقراطية إلى كابوس من الفوضى والحروب الأهلية؟ من هم القادة الذين أعادوا تشكيل ملامح العالم العربي والإسلامي في القرن العشرين؟ ولماذا بقيت معدلات المعيشة والتقدم في العالم الإسلامي دون المستوى مقارنة ببقية مناطق العالم؟ من سقوط الخلافة العثمانية عام 1924 ميلادي إلى تولي عبد الفتاح السيسي رئاسة مصر عام 2014، 90 عاماً من التحولات الكبرى والفرص الضائعة والأحلام المحطمة. أقدم لكم اليوم فيديو تمهيدي يربط بين السلسلة الخامسة حول الاستعمار وسقوط الخلافة والسلسلة السادسة حول العصر الحديث والمعاصر. أنا محمد، ودي قناة ما لم يقال، قناة تاريخية وثائقية بنفتح فيها أبواب الأسرار اللي التاريخ ما حكاهاش، من لحظة بداية الخلق لانفجار الكون لأول إنسان وطأت قدماه الأرض. نغوص في أعماق العصور، من الحجرية للفرعونية للأشورية للإسلامية لنهضة الشعوب وسقوط الإمبراطوريات. نحكي عن الحروب والمعارك والقادة، عن قيام الحضارات وسقوطها، عن الاستعمار والمقاومة، عن المؤامرات الكبرى والتاريخ اللي اتكتب واللي اتحرف واتنسى. نوصل لعصرنا الحديث ونفهم مع بعض إزاي وصلنا للي احنا فيه دلوقتي. كل ده في رحلة واحدة من العدم إلى اليوم، في سلسلة ما تتفوتش وحقائق ما تتقالش في الكتب. أهلا بيكم في ما لم يقال. تخيلوا قرناً من التحولات المتسارعة، من الاستعمار إلى الاستقلال، من الملكية إلى الجمهوريات، من الهيمنة العلمانية إلى الصحوة الإسلامية، من الحرب الباردة إلى انفجار الربيع العربي. تعالوا نبدأ رحلتنا في لمحة سريعة لفهم كيف وصلنا إلى ما نحن عليه الآن. الفقرة الأولى: من الاستعمار إلى الاستقلال. كما رأينا في السلسلة الخامسة، فإن معظم العالم الإسلامي بعد سقوط الخلافة كان واقعاً تحت قبضة الاستعمار الأوروبي، البريطاني والفرنسي تحديداً. غير أن انتهاء الحرب العالمية الثانية مثل بداية لحقبة الاستقلال الوطني في عدد من الدول. حصلت سوريا ولبنان على استقلالهما سنة 1946 ميلادي، وتبعتها مصر في ثورة 1952 ميلادي، ثم المغرب وتونس سنة 1956 ميلادي، والجزائر التي خاضت حرب تحرير شرسة بين عامي 1954 و 1962 ميلادي. لكن ورغم نيل الاستقلال السياسي، بقيت أغلب الدول الإسلامية تعاني من التبعية الاقتصادية والثقافية للغرب. ولن ننسى تلك اللحظة الرمزية حين غادر الملك فاروق مصر قائلاً: لن يبقى في مصر سوى 5 ملوك، 4 في أوراق اللعب وملك إنجلترا. الفقرة الثانية: المد القومي والصراع العربي الإسرائيلي. في خمسينات وستينات القرن العشرين ساد المد القومي بقيادة جمال عبد الناصر، وتمخضت عنه مشاريع طموحة كالوحدة العربية وتأميم قناة السويس والإصلاح الزراعي والتصنيع الثقيل. لكن ظل الصراع العربي الإسرائيلي هو الملف الأبرز. نكبة فلسطين 1948 والعدوان الثلاثي على مصر 1956 ونكسة 1967 وحرب أكتوبر 1973 واتفاقية كامب ديفيد 1978. تحولت القضية الفلسطينية إلى محور الوجدان العربي وإلى رمز للكرامة والسيادة. غير أن الهزيمة الساحقة في 1967 كانت ضربة قاسمة للمشروع القومي وبداية لانحساره وظهور البدائل الإسلامية بقوة. الفقرة الثالثة: الطفرة النفطية وصعود الحركات الإسلامية.
شهدت السبعينات طفرة نفطية هائلة عقب حرب أكتوبر، ما أغدق على الدول الخليجية ثروات ضخمة تزامنت مع صعود الحركات الإسلامية بعد الثورة الإيرانية عام 1979. المساجد والجامعات تحولت إلى منابر للصحوة، عاد الحجاب والكتب الإسلامية إلى الواجهة، ظهرت قنوات دينية وفضائيات مؤثرة. لكن الصدمة كانت في أن الثروات النفطية لم تستثمر في التصنيع أو بناء اقتصاد إنتاجي، بل تحولت معظم الدول إلى اقتصادات ريعية تعتمد على الاستيراد والاستهلاك. الفقرة الرابعة: من حرب الخليج إلى الربيع العربي. في التسعينات انفجرت حرب الخليج الثانية، تلتها موجات من التطبيع، وبدأ عصر العولمة وثورة الاتصالات التي بدلت سلوك وثقافة الشباب العربي. ثم جاءت أحداث 11 سبتمبر 2001 وتبعها غزو أفغانستان والعراق وصعود تنظيم القاعدة وازدهار خطاب الإسلاموفوبيا في الغرب. وفي نهاية العقد اندلع الربيع العربي عام 2010، بدءا من تونس مرورا بمصر، ليبيا، اليمن وسوريا. رفع الشباب شعارات الديمقراطية والكرامة والعدالة. لكن ما حدث لاحقا كان مفاجئا. تحولت أغلب الثورات إلى صراعات أهلية، وتراجعت الحريات، وعادت الأنظمة العسكرية لتفرض سيطرتها من جديد، كما حدث في مصر عام 2013 بقيادة عبد الفتاح السيسي. الختام: رحلة قرن في مفترق طرق. من سنة 1924 ميلادية إلى 2014 ميلادية مر العالم العربي والإسلامي بتحولات عميقة، من الاستعمار إلى الاستقلال، من المشروع القومي إلى الصحوة الإسلامية، من الملكية إلى الحكم العسكري، من الأمل في الديمقراطية إلى واقع الاستبداد. وفي السلسلة السادسة سنتناول بالتفصيل هذه المحطات الكبرى: كيف سقطت الخلافة؟ كيف تم رسم خرائط جديدة؟ من هم القادة الذين حكموا؟ وأين أخطأت الشعوب؟ وما هي فرص النهوض مجددا؟ السؤال الذي نتركه لكم: هل يستطيع العالم الإسلامي استعادة مكانته الحضارية؟ وهل من أمل حقيقي في مستقبل أفضل لأجيالنا القادمة؟ انتظرونا في أولى حلقات السلسلة السادسة: العصر الحديث والمعاصر، من سقوط الخلافة إلى الربيع العربي. وفي الختام افتكر دايما إن كل حلقة من ال7 سلاسل على قناة ما لم يقال مش بس هتقدم لك معلومة جديدة، لكن هتشوف جانب خفي من التاريخ وتفهم أسرار ما حدش قالها قبل كده. لو نفسك تفهم حكاية الكون من العدم لحد اللحظة اللي بنعيشها النهاردة، اشترك دلوقتي في القناة وفعل زر الجرس علشان توصلك كل الحلقات أول ما تنزل. وما تنساش تعمل لايك لو الحلقة عجبتك، ولو عندك سؤال دايما كان شاغل بالك اكتبه لنا في الكومنتات، ممكن نخصص له حلقة كاملة ونعرضه في السلسلة. وزي ما تعودنا، كل معلومة أو سؤال سمعته في الحلقة النهاردة هتلاقي له شرح مفصل في فيديوهات السلسلة بتاعته، علشان تكتمل الصورة وتفهم القصة من أولها لآخرها بالترتيب. ما تنسوش تقولوا رأيكم في التعليقات وتصلوا على النبي محمد صلى الله عليه وسلم، ونشوفكم في الحلقة الجاية في ما لم يقال. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.